पारा नंबर 18 के ज़्यादा मुश्किल अल्फाज। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 3। अनिल लग़वी, अनिल लग़वी, अनिल लग़वी फमन इब्तग़ा वराअ, फमन इब्तग़ा वराअ, फमन इब्तग़ा वराअ ذلك فأولئك هم العادون والذين هم للزكاة सूरत मुमिनून आयत नंबर 14। ثم خلقنا النطفة علقة، خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما، فكسونا العظام لحما ثم أنشأناهم، ثم أنشأناهم لميتون، لميتون، لميتون سبع طرائق، سبع طرائق من السماء ماء بقدر، ماء بقدر فأسكناهم، فأسكناهم ذهاب به، ذهاب به فأنشأنا لكم، فأنشأنا لكم نخيل وأعناب، نخيل وأعناب طور سيناء، سيناء تنبت، سيناء تنبت بالدهن، بالدهن وصبغ للآكلين، وصبغ للآكلين، وصبغ للآكلين فقال الملأ الذين، فقال الملأ الذين يتفضل عليكم، يتفضل عليكم في آبائنا الأولين، في آبائنا الأولين رجل به جنة
تربصوا به حتى حين رب انصرني رب انصرني فأوحينا أن اصنع الفلك بأعيننا جاء أمرنا وفارت النور كل زوجين اثنين فإذا استويت نجانا وقل ربي أنزلني منزلا مباركا ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين تأكلون بشرا مثلكم إذا لخاسرون أيعدكم إذا متم ترابا وعظاما هيهات رجل افترى قليل ليصبحن فبعدا لقوم لا يؤمنون وملئه أنؤمن لبشرين جعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة يا أيها الرسل وإن هذه أمتكم أمة واحدة فتقطعوا كل حزب بما لديهم إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم سامرا
تهجرون سامر تهجرون يتبر القول ما لم يأت آباءهم الأولين به جنة ولو اتبع الحق أم تسألهم خرجا فخراج بهم من ضر للجوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون نحن وآباؤنا قل لمن الأرض قل من رب السماوات السبع قل من بيده شيء وهو يجير فأنى تسحرون ما اتخذ الله من ولد إذا لذهب كل إله بما خلق قل رب إما تريني على أن نريك ادفع بالتي هي أحسن السيئة من همزات الشياطين رب أن يحضرون قال رب ارجعون لعلي أعمل كلمة هو قائلها يومئذ ولا يتساءلون قوما ضالين قال اخسئوا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم إني جزيتهم اليوم فاسأل العادين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني واحد منهما مئة جلدة وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكحه إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله والخامسة أن لعنة الله ويدرأ عنها العذاب 4 شهادات بالله لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره هذا إفك مبين إذ سمعتموه ظن المؤمنون فإذ لم يأتوا بالشهداء لمسكم إذ تلقونه بألسنتكم
وتحسبونه هينا وتحسبونه هينا أن نتكلم يحبون أن تشيع الفاحشة رؤوف رحيم لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع يأمر بالفحشاء والمنكر ما زكى منكم ولكن الله يزكي من يشاء ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات مبرؤون مما يقولون حتى تستأنسوا غير مسكونة قل للمؤمنين يغضوا ذلك أزكى لهم
وقل للمؤمنات وليضربن بخمرهن على جيوبهن يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين عورات النساء وأنكحوا الأيام والصالحين وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله وليستعفف الذين والذين يبتغون على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا ومن يكرههن من بعد إكراههن آيات مبينات وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها
كمشكاة مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد شجرة مباركة شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس في بيوت أذن الله أن ترفع فيها اسمه يسبح له بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع إقام الصلاة وإيتاء الزكاة يوم تتقلب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء فوفاه حسابه أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه
يغشاه يغشاه ظلمات بعضها من نور يسبح له والطير صافات يزجي سحابا ثم يؤلفه ركاما فترى الودق من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد عمن يشاء يكاد سنا برقه يقلب الله الليل والنهار لعبرة لأولي الأبصار كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين على أربع آمنا بالله وبالرسول يتولى فريق وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا ومن يطع الله ويتقه فأولئك هم الفائزون لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة
معروفة طاعة معروفة ليستخلفنهم كما استخلف الذين وليمكنن دينهم الذي ارتضى وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني يشركون بي شيئا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ومأواهم النار ولبئس المصير ليستأذنكم الذين يبلغ الحلم 3 مرات صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم طوافون بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين والقواعد من النساء اللاتي أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن ليس على الأعمى ولا على الأعرج حرج ولا على المريض
أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فسلموا تحية من عند الله تحية مباركة طيبة على أمر جامع لم يذهبوا يستأذنونك فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت واستغفر لهم الله لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين فينبئهم بما عملوا نزل الفرقان للعالمين नज़ीरा। अगर साथ मिलाकर पढ़ेंगे तो लिल्आलमीन नज़ीरुन الذي له ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك فقدره تقديرا آلهة لا يخلقون موتا ولا حياة ولا نشورا إفك افتراه وأعانه جاءوا ظلما
الأولين اكتتبها تملى بكرة وأصيلا أنزله الذي يعلم السر ما لهذا الرسول يأكل ويمشي في الأسواق أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكله وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا كذبوا بالساعة لمن كذب بالساعة رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا مكانا ضيقا مقرنين ثبورا واحدا وادعوا قل أذلك أم جنة الخلد التي وعد المتقون وعدا مسئولا فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل ينبغي لنا أن نتخذ ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر قوما بورا صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم إلا إنهم ليأكلون الطعام
يمشون في الأسواق يمشون في الأسواق